اس. ننطلق يا شوماخر. خوتي السلام عليكم، راهي 2:10، طولنا شوية اليوم، راه حنا الحال طلع من السنة وغاشي عالمية اخيرا. 2:10 الغاشي يستنى في بها تكون اخينا يا درنا لكم سركاله اليوم بدويله يا مغلوقه. سويتهم pharmacie لما خينا برك. سيدي علي بطح اللبخ وطني جاي. الله اللي يزون خوتي. خوتنا السلام عليكم، مرحبا بكم. شركة اوريجين شي اخينا العالمية، طيبون بقوة. بارطاجيو لنا خاوتي، كون راقدين نوضو خاوتي، نوضو خطيكم مرقاد تحت شعار روح تلبس خويا، روح تلبس خويا. سومي حبيبي العزيز الغالي، الله غلي les hommes page تاعي، غلي les hommes، غلي les hommes خاوتي، غلي les hommes كاع les hommes كاع. يتصب شتا خاوتي، شتي وراي دايرة حاله. les hommes خاوتي العزاز، يا واش راكم لاباس؟ طيبون خو واش خوتي؟ les hommes مولودية تبين بلي مولودية مولودية دوكا يا. السلام عليكم، واش العزيز؟ جوز خو، جوز مرحبا بكم، جوز البرد، جوز خوتي مرحبا بكم، جوز خو. مولودية الخلعة كاع ما عندهمش يا خو، اقسم بالله غير الخلعة كاع ما كانش يا خو. السلام، واش راكم لاباس خوتي؟ فيستا بدات تقيس، هذوك سيدي علي، سيدي علي فيستا وال bonnet، ها ال bonnet فوق الفيستا خو. واش خوتي لاباس؟ سيدي دينا الله في التليفون تاعك تيك توك يا خو. مشارجي؟ علاش علاش ندير بتاعي وخلاص. راني نايض، ارواح خويا نايض، انا ماشي مزوج غير ارواح يا خو. الى مزوج خويا ريح خو، الى célibataire غير ارواح. بيبي قيس العزيز، قيس قيس، طيبونك في داركم كامل لي طاقام ساشيات. ها كون في داركم خوتي يا خو، شرفتونا يا خو. نحي شوية من خوتي، قال لك عيب تاكل شوية متقابل الكاميرا، الله عيب يا خو، رمي واحد يا ما تنحي الريدو. ها السامي حبيبي ما شاء الله حمودي نازل اخينا راجل طيب، الله يحفظك خوتي. طيبون طيبون بكم، حنا بكم طيبون خوتي، بكم بكم نتوما. يلا ما في تيك توك خوتي، تيك توك فيه جبنا شي الغاشي خوتي، تحت كاع مواقع التواصل خوتي. الله غالب رانا في وهران. ها حبيبي ما عادش خويا فيها خير. ها طيب يبداو يلحقوا خو، داك يبداو يلحقوا. شوف فيستا ها طيبون الزعامه خو. ها هذا نحلينا خوتي، هذا نحلينا الماكسوف. هذا دير الحريق سيدي علي، سمح لي سيدي. اوه حوسره تقتلنا البارح بالقطوره اللي وحده. الله غالب في وهران. طيب يا اخي انا خدم، انا انسان خدام خويا، انا تاع ميدان سيدي علي. غدوه صبحت قال يلاه في بليده ان شاء الله. ان شاء الله. وبالغي حد في دخل لاكوس ان شاء الله، دخلت لي لاكوس خويا، انا انسان خدام العزيز. live فيسبوك ونجيو نخبطوا لهم live في تيك توك خويا، حنا عباد خدامين العزيز. سيدي علي. اي نوض مع الزوج. انا سيدي علي الخدمة والقدام العزيز خدام خويا. نجوم الليل حبيبي اخي répondre يا اخي، انا العزيز مصداقية، زميل في المهنة، زميلي في المهنة الله يعينك. هذه ça fait plaisir يا خويا، تلقى زميلك في المهنة الا من رحم ربي، زميل في المهنة يحبك يا. الله يبارك. قليل اللي يحبني زميلي في المهنة، قليل اللي يحبني يا خويا. هاي تقاري سيارة واحدة اخرى، راح اروح. الله يبارك، يبارك الله فيك خويا، الله يفتح عليك، الله يحفظك خويا. اخينا ربي يوفقك الزعيمه، والله مغلوقه ديال جوج تاع الصباح غير اخينا. قولوا قولوا بينا، قولوا غير قاري واروح خويا. فيك الله يحفظك بادي خويا العزيز. اخينا تجيب الناس سروال برومو، مازال عندي سلعه، مازال عندي سلعه، مازال ما شفتو والو خوتي. تحت شعار تخدم خويا، تحت شعار خوتي الخدمة تحبس قلبك يحبس، خدمة ما تحبش ياها سيدي فيصل. تحت شعار فيصل، تحت شعار قلبك يحبس والخدمة ما تحبش خويا العزيز. bien sûr خو، مرحبا بك خونا. قول له زير وارواح خويا، قول له ارواح. هاو جا. مرحبا بك طيبون خوتي، مرحبا بكم. عليكم السلام خوتي، مرحبا بكم العزاز les hommes يا والله طيبون غير زعامه يا. واش خوتي لاباس؟ ها نحلوا خسارة عليك، كلمة خسارة عليك، ما مصداقية هنا. مع الزوجية حاله حاله. نحلوا جماعة وسبت جماعة نحلوا خو، نحلوا ساكري يا خو لاباس خو. كاين فيسا promotion، كاين bonnet، كاين فيسا طايق قدك خو. bonnet هاولي خو، هاي 50,000 l'affaire يا خو. خو شنو؟ كاس سلعه جديدة عندي خويا، مرحبا بكم. تا والله. الله يحفظها وليد. وجات لاكوس اخيرا، لاكوس كحبه سمتها. وين انت تحل في اونو ان شاء الله حبيبي. راني نشوف ال live فيسبوك تيك توك. ربي يحفظك العزيز. حابة نتزوج كيش واحد يد حلال. هيا بومبو داود نبلوكي اختي ال page تاعي من الاخر. نجيب لنا تريكو كيما راك لابسو ان شاء الله. هذا والله غير نايك، هذا خدمنا العام عاود يدخل ان شاء الله. هذا نايك، هذا تريكو نايك، هذا جوردن. هذا تريكو في النايك في الجوردن. هذا الله خدمنا العام اللي فات، عاود يدخل ان شاء الله. الله يوفقك، الله يحفظك. تشتغل نغلقوا غد 11 تاع الليل، 12 تاع الليل. راك حطها حمر كل يوم حطها. الله يحفظك العزيز، بارك الله فيك العزيز. حشمتني يا خويا، حشمتني. طيب راك حطها حمودي. وانت تجيب لنا سروال برو ما شاء الله. ورحت ترقد. ما نقعدش انا شوف الحال. طيب يا خويا واش نرقد يرحم يماك، واش نرقد يرحم يماك يا، واش نرقد انا. استرزقوا العزيز. راك تشوف الغاشي راه يبارك. واش ترقد يا العزيز، واش ترقد خويا؟ طيب والله، طيب طيب الله يبارك. واش ترقد خويا؟ نسترزقوا. واش ترقد خويا؟ راح نحلو، قول له راح نحريدو. بارك الله فيك موحى. انا عم العزيز تفضل. هذيك 200,000. كاين promotion، كاين فيستا، كاين bonnet، كاين tricot chambre حبات 500,000. كاين خدامين جبنا des suites سو كومباني غير هما شبوعي. كاين كيما تاعي يعني لبسو، كاين normal، كاين سوسطا فوقاني، خير واختار. طيبون الله يحفظك سليمان. واش كاين solde اخينا عندي؟ روح كاين. انا محلولين في انا محلولين خوتي. تيك توك انا مفتوحين خوتي. السروال vert top du top. الله يحفظك، الله يحفظك والدي الزهر بيعاونك ان شاء الله. الله يحفظك سيفو خوتي. انا نقرا لكم هذا سيدي علي، وريني السروال كيما تاعي سيدي علي. هذا طوني هذا وريني هذا قوة يا خو. فيه les couleurs، فيه ال vert، فيه الشعار. مادام اخينا يدمس عزامتكم. الله يحفظك بادي. كاس اللي عجبنا ما عنديش. كل واحد يبيع. نعم كاش مشكل bien sûr بصحتك. هاولي خوتي bonnet 50,000. هاولي ها جوج حبات bonnet 50,000. شين هايل يا جملة. والله ما عندي. طيب ما شاء الله راك اخضر. راني اخضر خويا فاد اليوم اخويا. اليوم كلش فال حبيبي، كلش مايك الله يبارك. حاجة باينة حبيبي. نحب نلبس انا نعشق في اللبسه والله صدقني. كنت نلبس ديك 480 يساعدوك فيه. هذا حاجة la gamme حبيبي. مش القماش تاعو قوة فوق. انا والله غير مدري والله صديق فيها هذاك فيه ال vert تاعو، فيه ديك الموطار تاعو. انا والله غير لبسه ياخذ حب صح. انا لبسه والله غير نلبس كوستو. ملي تجي عليا ايامك راه ما نحبش نلبس، نكره كاع. من داك تحب تلبس يا اخو لبسه كوست، من داك تكره يا اخو، من ديك جور العين تحب. فيورا ان شاء الله. اير ماكس لي موراك شحال 38 كاش مشكل عندي. خلي اير ماكس السمانه ان شاء الله. سينيغال خويا la puissance الله يحفظك. السينيغال يتبعوا فينا اخي، تستاهل انت، تستاهل كل خير. الله يحفظك شعاب. الله غالي زام يا خويا. الحانوت وين؟ عندنا 5 حوانت خويا العزيز. بوتيك عندنا، بوتيك زوير عندنا، شركة عندنا، cinq magasins عندنا، بليده، رويبه، دويره، قبه، بوزيد. وكنا مفتوحين غير حانوت واحد تاع دويره بك. انا مفتوحين في magasin واحد تاع دويره بك العزيز. سيدي علي خلص علي، سيدي علي ارواح سيدي علي. واش خلص؟ واش موح خليني نكبس. واش موحك هنايا موح؟ كبس موح، كبس تلبس محمد. موح بعث لنا ورده. بعث لنا بالو. التليفون تاع جوج كاميرا سيلفي صغير 5 بك جنبك هنايا. قلت لهم الكاميرا بك. فيديو بس. جوج كود. دور ديالك حمودي. انا 100 ايفون تاعك 8 بلس هذا. XS Max حموده تستحقر. لا غلط شي يعني يخدموا معنا كاع غير matériel غير يعني كاع عندهم اي. وراهو خويا انت الاولاني انت كيف يا اخويا. هاولي خوتي راهي الساعة 22 تاع الصباح اليوم السبت. طيب بصحتك العزيز. فيزا تاع promotion خوتي هذا ال prix تاعها خوتي 3500 مع bonnet 400,000 خوتي. هذه عالمية خويا. هذه تتبع مواليه خويا العزيز. هذه غادي تتبع مواليه مش تعرف مقفازه. ربي سبحانه خويا، ربي سبحانه الرزاق وذو القوة المتين خويا، عقيدة خويا الله عز وجل. عندك يوم bonnet ولا عندك فلسة واحدة؟ ربي هاك العزيز. مود عندك 50,000. 50,000 ما عندي ما تشوق انا عندي. والله ما خلصت هاني. هاك 50 هاك عطية لي سلك هاك. les hommes بارك الله فيك كثر خيرك. زيد خونا في واحدة اخرى العزيز. هاي خونا في واحدة اخرى en direct خويا على الموبايل. فيستو bonnet، فيستو bonnet خوتي 400,000. هذه فيهم تيفون. هاولي خويا العزيز. جو فيهم garantie. الحيل حبيبي صحة وليدي ربي يخلف عليكم. هاي خوتي فيستو bonnet 400,000 يتقاموا لك عند original شي اخر. ها les hommes ربي يخلف عليك. كثر خيرك خو بارك الله فيك خو. عاود حنا اللي تدخل مع صباح الراس خو. طيبون. ياخذوا خاوتنا، مرحبا بكم. زوج خوتي، مرحبا بكم في شركة Original chez اخينا. السلام عليكم. تربح. عالمية. انواع. عسى في الريز دوكا. نعم من عند الله ربي سبحانه. اخويا اخي انسان طيب، الله ربي سبحانه. انا نتعبوا خاطر ماشي هكذا، انسان ما يقعد في داره ما يشوف اخو. حاجة انا sacrifié خوتي، الله غادي لازم sacrifier في الدنيا هذه. ماشي كلا تقول خدمة ما كاش خدمه، كاين خويا، تقدر في بلادك تنجح، ها تقدر في بلادك تنجح خويا، في بلادك تنجح وتخدم و démarrer من ال zéro خويا. انا ان شاء الله نكون مثال للشاب الجزائري خويا، انا ان شاء الله نكون مثال لل jeune الجزائري اللي يقول لك خدمة ما كاش بلادي خويا، خدمة كاين خويا. اسطالي طابله حشيش، طابله معدن، شريت قاشر بونيت في تبيعهم، اشري survêtement، دخل ال marché، بيع في فيسبوك، دبر راسك خويا، دبر راسك خويا، راك jeune كسر حيط خويا. انا ان شاء الله نكون مثال للشاب الجزائري خويا اللي démarra من zéro وينجح، وان شاء الله مازال ان شاء الله مازال ان شاء الله مازال من المزيد من النجاح ان شاء الله. هذه البداية كما يقول لك، ومازال ما هاي تصب الشتاء خويا، الشتاء راهي يبارك خويا عليه. اللهم صبنا فيها ان شاء الله. يا انا اخي ما علاقيه ما نلبسهاش البرد يا خو، نلبس علاقيه دوكا في الحر. تحبني الشتاء؟ واش خو البرد حاب نلبس علاقيه نمرض يا خو. المرض ما كاش promotion. واحد دوكا كان match à huis clos، تخرج اخو تخرج بعلاقيه فيصل فيصل درك الريح ديالك خو. واحد كان خليك تفدف اخويا، الله الله الله، ما نخرج يضربني البرد فيصل. ايش بيك طيب؟ انا مسويش طيب هونك ها تمرضني العزيز خو. تو واش قاش يجي عليك؟ نحن اخي والله كلام في الصواب، بارك الله فيك خو. عندي bonnet كيما تاعك اخي، شتو عليا العزيز الله يحفظك خو. واش كاين promotion غير الفيستا؟ عندنا كلش promotion. انا فيستا bonnet. فيستا bonnet، اللهم صبرنا في عن امين. ها خوتي طيب. عيط له لا. سؤال كبير ان شاء الله، ربي يحفظك، بارك الله فيك العزيز. والله مشتري، الله يحفظك. à huis clos اخينا، الله à huis clos ما نخرج للبرد انايا، بارك الله فيك. بلا les supporters اليوم هيا تخرج للبرد مريض انت، راك حاط روحك وصلت يا رزاق يا ربنا، انت بديتهم zéro. هاي bon bloque اسامة، حين نحب العباد كيما مثلا بلوكيهم فيسبوك تيك توك ما بلوكيش، فيسبوك نبلوكي. bon bloque bébé، هاي سلم على يماك حبيبي، normal. قول اخي نسلم normal يا خو، باكي تلقى يما تحبني normal عادي، يما وصدقني كاين بزاف نسيت يتبعوا ال live تاعي يا خو، ما تلقى يما تحبني تموت عليه، تقول له والله مازال كاع يتبعون. عندي صارت عندي 90 سنة تبع ال live تاعي، اقسم بالله غير 90 سنة يا خو. عندك ربعة عندي خصوني ربي الله، ربي يفتح عليك ان شاء الله. راهو بيضاء رياض، اصبر شو نضربوا هذا ثاني، يا روح اللي جات ضرب المسلم يا روح. تحية انت، الله يحفظك والدي زوم خليني deux live تيك توك، راني في live فيسبوك، هاوليك راني live هنا فيسبوك باش تعرفوا بطا. رانا deux live، ها شوف رانا دوكا deux live en direct، شوف رانا في ال live، ها شوف رانا في ال live هاوليك في التيك توك في الفيسبوك. واش فتحي فاتح، روح نبيعوك حاجة، رواح تشري، رواح حبيبي، رواح تشري، رواح فتحي، رواح ورواح فتحي، رواح فتحي، رواح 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 رواح، قطع اللاستيك رواح. حل حول سمديه والله غير ان شاء الله راكم فاتحين دوك، انا مفتوحين خويا كيس، انا مفتوحين، نغلقوا حتى الغدوه 12 ان شاء الله. خو شحال تتقعروا؟ ما فهمتش علاش تقعروا يا خو، عرف نفسك يا خو، شو ماشي عارف تقعر، شنو تقعر يا خو. ربي يبارك اخينا، بارك الله فيك. في الياسما d'Alger، حنا كاع منو ديال l'équipe تاع دويره خو، كاين غير بدمه اللي الياسما. سلام حمودي، خصني خدمة ولا غير صدقني غير تبان خدمة نلونسيها في ال page وبعثنا في الجيميل خويا. دوكا راه عندنا خدامين، بصح كاش ما يكون راه كاش مشكل عزيز. ماجد الله يحفظك، تحياتنا من الكاميرون. طارق حبيبي ناس الكاميرون خويا، كلامك كاع حلو يا عمري، قتلتني والد الله يحفظك خويا. اخينا قال لك تقوعر والله ما يعرفك، بارك الله فيك. ما يعرفنيش خويا، بارك ما يعرفنيش محمد، بارك الله فيكم. كي تلاقى معايا محمد هادي هي les apparences sont trompeuses كيما يقولها فيصل، sont trompeuses sont trompeuses فيصل. Les apparences sont souvent trompeuses ولا ملك التواضع والحطه، الله يحفظك خالد، نموت عليك خويا. على السلامة العزيز، مرحبا بك العزيز. ان شاء الله يا ربي هذه هضره شابه على الخدمة ان شاء الله، والله ان شاء الله يا العزيز، ربي يعينك خويا، بارك الله فيك. ارواح فتحنا في القليعه ان شاء الله. اخينا les joggings لابس، عندي les joggings Air Max، عندي سمانه جديد، تدخل لي Air Max ان شاء الله. زيد واش من لاكوس دخلتها؟ ادخل فيسبوك تاعنا تبع تشوف لاكوس، دخل page تشوف لاكوس، دخلنا سبعة les modèles برك حاولوا تاع بوزريعه. غدوه في رويبه عندي، غدوه بالحد في الليل عندي 20 موديل يدخل للرويبه ان شاء الله، عندي 20 موديل يدخل. نعم والله ما سمعتك. السروال يا كابتن في ال cordon. في ال cordon هو هذاك، هو هذاك لو لبسه هذاك هو هذاك، فيه غير هذاك موديل، فيه غير ال noir. هذا الموديل هذا، هذاك عندي ال marron تاعو يجي في ال marron تاعي عندي خو هايل يا خو. نجيو دوكا انا محلولين، احمد انا مفتوحين خويا، نغلقوا الغد 11 تاع الليل. انا سيد قاري كان سامي قاري وياك تشوف اللي باش تامن. ها العزيز، ها باش تشوف ديك بعينك برا، ها طيبونا مي قاري وبرا باش تشوف بعينك. ها اسمح لي، بسم الله. ها مالك الناس برا راهي تقاري شو. ها انت عليك خشيني يا خو، ها الشعب برا راه يقاري له. ها طيبون له، ها الناس راهي تقاري خو، شتا راهي خدمة اسمها خو طيبون. ها ليك شتا راهي خدمة اسمها جوز خونا، الله يبارك، شتا خدمة اسمها خويا. خويا العزيز مرحبا بكم لعصام الغالي. هاهم هادو كاع قارا وليك، هذيك منا دي صوصات عندنا، هذا كاع ناس راهي تقاري طيب وناس راهي تقاري. ارواح خويا، هذيك الليل دوك 2 تاع الصباح ناس راهي تقاري خو. خاوتي نغلقوا غدو 2 تاع الصباح خو. بولحيا basket لاكوست تدخل هاي في بوزريعه، basket لاكوست تدخل خاوتي، تدخل basket لاكوست تدخلنا بالحد في رويبه 20 موديل، اثنين بليده، ثلاثة القبه، الاربعة دويره ان شاء الله. توصيل عندنا خويا خالي، حلينا site اسمنا lancer site تاعي جديد ان شاء الله. هاوني خاوتي les prix. السلام عليكم اخي، انا 22 رانا مفتوح، انا نسترزق خويا خاوتي، يعني نسترزق انا ها 22 ينبيع خاوتي، يعني نسترزق. شوفوا بعينيكم طيبهم، ما نزيد عليها. الله يبارك خويا، ربي سبحانه خو. انا 2 تاع الصباح خوتي، 2 تاع الصباح خوتي رانا نسترزقو خاوتي، 2 تاع الصباح خوتي رانا نسترزقو. ندورو والله تاع فيسبوك، هاهم رانا نسترزقو. imprimer les deux golfs خويا، انت والله غير les hommes تاعك معانا. اغلق علاقها اعلاها عليها قهوه. والله غير بارك الله فيك خويا العزيز، ربي يقدرك خويا محمد. les hommes راك تفتح في خميس مليانة ان شاء الله. جوردن عندي اخينا خدام، ربي يعاونك الله يحفظك. شحال جوردن كاين بزاف اعداء النجاح، تحاربهم بالمزيد من النجاح. هاد السيمانة ن lancer ان شاء الله حاجة جديدة ان شاء الله، هاد السيمانة ن lancer حاجة جديدة ان شاء الله خواتي، تكون مفاجاة ان شاء الله، ماشي دوكا مازال. ربي يبارك. كاش promotion اخينا عندي؟ الله يبارك الغالي، ربي يقدرك فاتح، الله يحفظك. احمد les hommes خويا خويا لاكوس كاين في بليده غدوه. لاكوس ماشي في بليده، لاكوس نهار الاثنين ان شاء الله في بليده. بوزريعه اليوم. لاكوس خنا سبعة les modèles في بوزريعه نهار الاحد، دخل 20 موديل في رويبه. باش نقول لك، باش نقول لك انا عندي كلمه: اثنين في بليده 20 موديل، ثلاثة في القبة 20 موديل، اربعة في دويره 20 موديل باذن الله. اخي شي يكون لبسه، الله يحفظك لنا. فيستا اللي راهي promotion، شوف حبيبي دقيقه. فيستا هذيك العزيز 3500 هذيك. سيدي سيدي، اعطيني فيستا L XL قيسها، اعطيني فيستا XL. الغاشي خاوتي بقوه، الله يبارك، الله غير بقوه، الله يبارك. سيدي شوف فيستا XL خضراء قيسها، سيدي شوف فيستا خضراء XL. انت الزعيم، الله يحفظك خويا. خصني gilet زار، عندي gilet زار اخو، اعطيني 1000 الفان قيسها. تهلا في سيدي علي اخي، سيدي علي ويتهلا فيهم جينا، تهلا في سيدي علي خويا الصغير. اعطيني فان عالمي. les hommes انت تولي صاحبي على بالك، صدقني غير تولي صاحبي يا اخو. حبيبنا ثاني les hommes يا اخو. يا اخو شكون جابك؟ قلنا قلنا اللي جبتوه ولا هو اللي جابك؟ les hommes جبتو من وين هنا باك ولا باب الواد؟ إيه ما جاب باب الواد. الله يبارك، trois zones الله يبارك يا اخو. les anciens سمعتوهم، الله يبارك، trois zones بها لي خاوتي. الفاتح تاع 300 سيدي، سيدي XL. ها انا نلبس XL فيها سيدي، ما نحبش نزيد، نحب شوية عريضة. كاشتيان هذه خاوتي 50 53000، هذو 53000 حاجة قوة اللي تحت 44 شيخه. هذيك القشيره اغسل والبس العزيز. هاي خاوتي 3500، هاي خاوتي فيها trois couleurs. هذه promotion في دويره. هاي الله في دوكا طالع 300 تيك توك فيسبوك 116. الله يحفظك العزيز. داخل صاير تقاشر خو. طيب هو تحكي لي اعداء الناجح، انا اعداء ناجح نحبهم بالخدمة ماشي بالشطحه لسان خويا. انا نقول خاوتنا كي تكون خاوتي كي تحب كي تبدا commerce جديد ما تتبعش الناس خاوتي، ما ترجعش على les commentaires. خدم خدم خو، حاربهم بالنجاح تاعك، حاربهم بالسلعه. بعد ما رحت ترقد يرحم يمك العزيزة يا خو، واش راك دير هنا؟ رحت ترقد يرحم يمك يا درت روحك ما شفتكم ولا ماني خويا اسامة. شنو ندير اسامة؟ اسامة اني live هاوليك منا، اني live فيسبوك. واني live، شوف live فيسبوك، واني live تيك توك، راني داير deux live باش تعرف تامن، باش تشوفك بعينك خو. ما نقدرش خويا نقرا les commentaires منهم من نقول عاود كتب لكم نقرا خويا. تقاشر باطل خويا اخي، احكي معنا. انا اجي تفضل. خصني فيستا North Face، North Face دخلت تسمى في الويبا برك خويا العزيز. قاشر، سلام اخينا، نسقسيك الى روبوزيت على راك راني en forme خويا، راني en forme اخينا. le prix تاع لاكوست؟ لاكوست بدا من 20 حتى ل 32 خو. تحياتي. مثلا خلي لاكوست، ما تشوف les modèles، juste لاكوست. لاكوست عندي 20 موديل، تدخل مع الحد ان شاء الله خو. زيد من فضلك Air Force صفرا شحال la pointe؟ الله يعاون فيك mon frère. هذا 25 5. اخينا بعثنا فيسا promotion القبة، والله ما كنت دير لكم. هاد الفيسا تدخل نهار تدخل القبة ان شاء الله. حجره النص حبيبي، حجره النص زهير، ورينا جوردن. والله ما نقدر نوري سلعه يا اخو، والله اسمح لي العزيز، والله ما نقدر نوري سلعه. لا لا، كاين. باريكا، الله يحفظك ناس باريكا. اخي اللي عنده في كتب الزين يقرا اش بعد ما الله صاعد في الزين يقرا منه ومنه. ديرنا live على لاكوس غدوه ان شاء الله. انا بديت live في بوزريعه، دخل ال page تاعي تاع فيسبوك خو. خويا العزيز، انا شنو انا تيك توك انا استعمل بزاف، انا قوي في الفيسبوك، انا قوي في الفيسبوك، عندي 651 K في الفيسبوك. في تيك توك ناقص، في تيك توك عندي 35 K بالك، ماشي حاجه، بصح الحمد لله عم يجونا غاشم تيك توك ثاني، انا استرزقوا منه ثاني خويا. انا داير سلعه زعما سلعه، انا سيد قيس، انا عندي روح تلبس خويا طيبون، انا عندي روح، شوف انا عندي روح خويا صح. خليك كيفاش في تيك توك. ماشي ما تشوف الفيديو تاعك. لا لا والله ما نتبعك، انا ما نعرفش واش داير، والله ما صح، والله غير sérieux، والله ما على بالي يا خو. صح والله غير sérieux، والله ما نعرف، انا خاطر ما نتبعش يا خو. يا خو تامن تيك توك انايا يا خو، ماشي نقول ما نتبعش، بصح تقول انا تيك توك ولاد العم اللي درتو يا خو، عندي واحد 5 اللي درتو يا خو، والله العظيم يا خو ما نتبعش. ها 35 K حبيبنا طيبون يا خو، مليون ونص ما عليه بالش، والله ما نعرف هذا خوتي. اللي يعرف يكتب لنا خوتي، كان معانا خوتي، اللي يعرف يكتب لنا شكون هذا، اللي يعرف يكتب لنا شكون يا خو. 480 كيف؟ عندي محتوى. كريس دو اسمك؟ ها؟ دو اسمك فيسبوك تاعك؟ تيك توك ديالي. واسمه؟ يوسف الله. واش يعطوا لك؟ عرفناه قال لك عرفناه. موتشو، كتبوا لي موتشو. فين موتشو؟ قلب بالواد، والله ما نعرف فيها، والله عليك بخير يا، والله ما نعرف فيها. ندير معك شوية موتشو يا. ارميها في ال page bien sûr يا خو. عم يكتبوا لي كاع موتشو، عم يكتبوا لي كاع يا خويا، شكون عاقل؟ موتشو العالمية يا خو، موتشو العالمية يا خويا. انا جاني انا الله في زلابيه. c'est bon. موتشو كاين، عم يكتبوا لي موتشو خاوتي، كان قالك انا ما نعرفوش، كاين اللي يعرف موتشو، عم يكتبوا لي موتشو، عم يكتبوا كاع موتشو يا خو. ها موتشو راكم صح يا موتشو خو. المنتقدين تبعك bien sûr يا خو، partout كاين يحبك ويكرهك يا خو. اخو مش كاميرا نضبها كاميرا، ما نديرش بها كاميرا. بلز لي حمودي، بلز لي حمودي. يدير فيديو تاع توعيه يا خو. ادي XS. هذا اللي هذا يخلص fois deux ولا يخلص fois deux نتايا. هذه هي موتشو لي زاو، كتبوا كاع موتشو لي زاو يا خو. موتشو كاش موسكوتشو، قال لك موتشو كاش موسكوتشو يا خو. والله عجبدوك يعرفوك خو، الله يبارك يا خو. في هذه وقت تدخل الله العالمية موتشو يا خو. طيب ما تروصلوش les anciens، الله يبارك راك سامح فينا. نضربوا مع موتشو تصويره ثاني bien sûr، موتشو شعبية يا خو. كي جا عندي موتشو اللي ça fait plaisir يا خو. الله يبارك، ادعي له باباه، باباك مات غير كيما موتشو، ربي يرحمه، ربي يرحمه عندما الله اجركم يا موتشو. جبدوه موتشو عالمي وليد فاميليا يا خويا، قولوا la famille مشري يا خويا، موتشو قال لك la famille مشري يا خو. قول له راه يسلم عليك عادل تاع واد رمان، عادة تاع واد رمان. موتشو معروف بصراحة. هذه ثانية موتشو، والله غادي يبني خوتي، يبني موتشو والله. c'est bon كان هذه خضراء قالك تاع واد رمان. تاع حراش من تليفونات. حراشي. ثاني اهديك حراشي، حراشي محبوب ثاني. حراشي قصير موتشو العزيز، طيب موتشو العالمية موتشو. انا اخي انا جلالي معك، الله يبارك جلالي سيبيرات جلالي لاباس. باقي ندوزو هذه خضراء جوما، ماشي جوما، لا لا ماشي جوما، لا لا. 36. موتشو les hommes كاع مكتوب لك موتشو les hommes كاع، موتشو les hommes كاع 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 كاع. روحوا، مرحبا بكم. ça fait plaisir، هذا كلمه. شفتوه شفتوه، والله ما على بالي شحال نعطيك. حفظك. الله عنده حاجة شابه. يقول معنا مصداقيه، اسمع دوك سنة. حاجة شابه. كاين غير حاجة شابه، حاجة مزعوقه كاع ما كاش، غير حاجة شابه، حاجة مزعوقه كاع ما عندوش اخينا. الله يحفظك. طيب هذا. والله يا شرفتونا يا اخي، اقسم بالله غير شرفتونا، ça fait plaisir يا. الله يسلمك. انا واحد الضربة جاني هذاك joueur ديال اسمه ال joueur اللي هذاك joueur ديال هذاك تاع شارينا، هذاك اللي كان في الترجي اسمه. في الساحه، لا لا. اللي شارينا في الترجي ال joueur هذاك. مع الجزائر، مع الجزائر. ماركا بيناتي، واش اسمه؟ اه، ماشي بالعني، ما كان في بيناتي، défenseur اللي ما كان في Coupe d'Afrique ما كان. ايه عرفتو، راح اسمه بصح. والله طوغاي. طوغاي. قلت له انا شاري deux training، قال والله ما نعرفه يا اخو. ماذا؟ قال لي ما عرفتنيش يا اخو. قلت له ما نعرفك يا اخو. قال لي انا joueur تاع تونس تاع راجل باش قال صاحبي باش جبدوه يا اخو. لا، واحد العميل جا شري عليا يا اخو، هو ناس ملاح ثاني يا اخو. قلت هذا 50000. كاين شي طول عليهم. هذيك يا اخو شحال تلبس؟ 44. لا لا. يا اخو هذه من 40 44 او لباس تجيك هذه، مش ما تشوفش هكا لباس اخو. اه، ما كاينش طول، طول شوية عليهم. عندي في امبرو هذه. ماشي باش نبالي ال bonté هذا ما. جيت حومتي، تهلا فيها bien sûr، تهلا فيها، قال لك تهلا فيها فوفا. باب الواد bien sûr باب الواد. اخ abonné، هاد ال bonnet لبسو، ما عنديش منها اخويا. النهار هذاك جا مع توانسة ليك، هرب من الفندق وجاها شغلها مليح. لا صح، شغلها مليح تمام. لا لا، هذيك فوق انسان ما نحسبه كذاك وليد فاميليا يا اخو، متواضع، ناس ملاح يا اخو. داش عليه deux training طوقع، والله كان مكسر، جا هرب من l'hôtel، جا شاري، كان عنده مش مع مولوديه هنايا. والله غير جا شرى عليا ولا ما قعدت معاه contact، قعدنا معاه contact. دوك ال numéro تاعو والله راح لي واقيلا، كان عندي numéro كذا نعيط ونكسر معاه. انسان طيب يا اخو، متواضع خو. جميع انسان خو يعيش خو، جميع انسان وليد حي الشعبي متواضع خوتي. وليد عائلة خويا، بابا توفى العزيز موتو، ربي يحفظه. اخي ناقصنا حانوت في ستيف، اخينا بيما كاين. طوقاي تاع حسين داي، بارك الله فيك. طوقاي انسان طيب يا اخو، انا شفتو نحسبه كذلك وليد فاميليا يا اخو. المهم طوقاي خوتي، فيسبوك راكم ميتين كاع فيسبوك، مرحبا بكم. لازم صحتك. صحتي خويا، بالصحة. ولا ربي يخلف عليك، الله يحفظك. خوتي انتوما les hommes، الله يعطيك الصحه، ربي يوفق وربي يبارك في تجارتك، بارك الله فيك خويا، ما شاء الله. خوتنا مودي ton numéro، دخل ton numéro عندي، ربي يوفق لك في، الله يحفظك. انا اللي حكيت لك على الطرطور تاع المحل تاع القبة بلوكيتو ديالك. انا اللي حكيت لك على تروطوار تاع المحل تاع القبه، فماكم تاع تروطوار يا والله اسمح لي.